السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نحضروا مع بعضنا هاد الكيكة بالبرتقال. تجي من تحت مسكوتشو ومن فوق كريمة البرتقال. الوصفة لذيذة وناجحة، تصلح كتحلية وتقدروا تشربوا بها الحليب والقهوة تاعكم تاع العشية. نروحوا لطريقة التحضير. عندنا هنا رايحين نحضروها بالخلاط، كلش في الخلاط. عندنا حبة برتقال مغسولة بها بقشور تاعها مقطعة، نحطوها في لاشوار تاعنا. نزيدو نحطو زوج حبات بيض، ونزيدو نحطو نصف كأس من السكر، ونزيدو نحطو نصف كأس من الزيت. نقفلو عليه على اللاشوار تاعنا ونميكسيو الكل مع بعضه. نخلطو جيدا حتى يتخلط لنا المكونات تاعنا كامل يمتزجوا. هنا كي يمتزجوا المكونات تاعنا رايحين نزيدو زوج كيسان تاع الفرينة تكون مغربلة، الكاس الثاني، ونحطو معاهم زوج اكياس تاع الخميرة الكيميائية. نزيد نحطوهم لتما ونعاودو نقفلو ونضربو الكل، نخلطو الكل جيدا. هنا نمتزجوا المكونات تاعنا، رايحين نزيدو نحطو زوج ملاعق تاع الخل اللي يمدولنا هشاشة للكيكة تاعنا ويخليوها تطلع خفيفة. نخلطو الخل تاعنا مع العجينة ونجيبو مول نكون دهنتو بالزيت وحطيتلو الفرينة، دخلت شوية برد في الثلاجة، ونجيو نصبو الخليط تاعنا. هنا حطينا الخليط تاعنا في المول. نتوما المول اللي تحبوا، المول اختياري اللي عندكم، حطوا اي شكل تحبوه طيبوا فيه الكيكه تاعكم. نفرغ الكل في المول ونسوي لها السطح تاعها وندخلوها للفور. طيب كي نشوفوا دائما انا ما نتقيدش بالوقت، كل وحده والفور تاعها وهي على بالها به. دائما في لي موسكوتشو هادو الكيكات كي نشوفوا الشطوط تاع الكيكه تاعنا حمارو، نحيوها نشعلوا عليها من فوق تحمر لنا. هنا راح نحضروا الكيكه تاعنا. الكريمه اللي تجي من فوق، عندنا حبه بيض، كأس حليب، نصف عصير برتقال، نصف كأس، وعندنا هنا لاروم تاع تينا، هنا اختيارية، تحبوا ديروا مبشور البرتقال عوض عنها، اللي عنده يديره ويزيد يعطيه نكهة ورائحة ما شاء الله. نزيدو نحطو زوج ملاعق تاع الفرينة، زوج ملاعق، نخلطو ونزيدو نخلطو الكل جيدا. هنا نزيدو زوج ملاعق تاع السكر، تجي حلوة، زوج ملاعق كافيين. نخلطو ونديو نحطوها على النار حتى تعقد لنا الكريمة تاعنا جيدا. كنشوفوا دارت الفقاعات عقدت لنا. هنا نخرجوا بعد ما طابت الكيكة تاعنا، نخرجوها من الفور، نخليوها تبرد قليلا، ونجيبوا الكريمة تاعنا وهي سخونة ونحطوها فوق الكيكة. نحطو الكل نسويو السطح تاعها، نوزعوها على كامل السطح تاع الكيكة تاع المسكوتشو تاعنا.
وندخلوها للثلاجة تحكم روحها. هنا بعد ما دخلناها للثلاجة كي بردت لنا جبدنا قسمناها، درت لها انا شويه لزاز تاع تينا من فوق ونقسموها. هنا راكم تشوفوا تجي حاكمه روحها ما شاء الله. كما قلت لكم هذه تصلح كتحليه وتصلح مام تشربوا بها الحليب، تجي ما شاء الله. لسهرات رمضان تجي مليحه مع لاتاي. شوفوا كيف تجي حاكمه روحها. وصفه ذوق البرتقال فيها يجي قوي، اللي يحبوا البرتقال تجي القوة الرائحة ما شاء الله. إن شاء الله نتمنى تجربوا الوصفة وتنال إعجابكم. ما تنساوش تدعموا قناتي مطبخ متنوع، تفعيل الجرس، الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. التعليق اللي جربوا الوصفة إن شاء الله يخليوا لي كومنتير. سلام، من تعجبكم الوصفة. سلام.